السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغنديروا لا بارتي 2 ديال لا بيولوجي موليكولير. بطبيعه الحال لا بارتي 2 ديال لا ترانسكريبسيون شي لي زوكاريوت، الاستنساخ عند لي زوكاريوت. درنا لا بارتي الاولى درنا فيها لينيسياسيون اي ليلونغاسيون، وهاد المرحله غنديروا فيها هذا زعما هذا الفيديو هذا غنديروا فيه بارتي 2، غنديروا فيها لا terminaison et la maturation. La terminaison بطبيعة الحال غنشوفو امتى تطرى وفين، ولا ماتوراسيون غنشوفو باردون اش كيوقع فيها كذلك حتى هي. لا ماتوراسيون توقف في ثلاثة الحوايج، كاينه لا كواف، لا كوبوليا اي ليميناسيون دي زيترون اللي كنسميوها ايبيساج. المهم سي تري بيان نفهمو هادشي مزيان كاملو في هاد لا فيديو هادي، واللي مازال ما شافش لا فيديو الاولى ديالو يعني لا بارتي 1 يمشي يشوفها باش يفهم مزيان ويتبع معنا. المهم دا على بركة الله. فوالا لا تيرمينيزون هي باش غنبداو. دوك الامر ساهل كيما تشوفوا، تيكون عندي لو بغان ديال دي ان بطبيعه الحال، لي دو بغان ديال لا دي ان هما كيما تشوفوا. عندي لا تيرمينيزون امتى نوصل لها؟ فاش تنوصل لهاد لا سيكونس هادي تتسمى اللي فيها ا تي ا يعني فاش توصل على ار ان بوليميراز 2، فاش توصل تعرف بان هذا هو لو سيت ديال لا تيرمينيزون. يعني هنا غادي تسالى لا تيرمينيزون، تنجي ليه على ترانسكريبسيون ديالها بطبيعه الحال. تتكون هاد لا سيكونس بعدا تتكون في لو بغان اللي تنسميوه نون ترانسكري او بغان سونس. اشنو نون ترانسكري؟ يعني لو بغان اللي ما تطرى ليه الترانسكريبسيون. حنا تنعرفوا بان الترانسكريبسيون تطرى لبغان واحد اللي هو هذا البغان هذا، يمكن تطرى للفوقاني ولا لتحتاني. المهم لو بغان اللي ما تطراش فيه لا ترانسكريبسيون هو اللي تتكون فيه هاد سميتها هاد لا سيكونس هادي. بطبيعه الحال لا كومبليمونتاريتي ديالها هي تي ا مع تي ا مع تي تي مع ا تي. سي تري بيان. دونك هذا سي ان ADN. هاد البغان هذا اللي ديال لي ترانسكريبسيون كيتسمى امر ساهل بغان ترانسكري ولا بغان اونتي سونس. سي تري بيان، شحال عرفناه وشفناه ديجا. المهم دابا انا بغيت ار ان، ها هو ار ان ديالي. اش نلقى فيه؟ تلقى فيه ا بطبيعه الحال تي مع ولكن بلاصه تتولي او. في لا ار ان ما تكونش تي، تتكون او. سي تري بيان. ايتترا. دونك عندنا 5 بريم، هنا 3 بريم بيان سور، حيت لا ار ان بوليميراز تمشي من 5 بريم ل 3 بريم. سي تري بيان حتى لهنا مزيان. دونك ملي توصل لا ار ان بوليميراز لهنايا بطبيعه الحال هنا راه هو هنا بطبيعه الحال، فاش توصلوا تتعرف بان لا تيرمينيزون خصها دار. دونك تدير لا غيت ديال لي لونغاسيون. دونك لا تيرمينيزون يعني غادي نوقف، ولكن فاش نوقف تنبقى تلقى ديما هي ار ان بري ميساجي. يعني هي لا ار ان بري ميساجي باقي ما وصلتش يعني باقي ما كملتش. تجي المرحله من بعد ديال لا ماتوراسيون هي اللي غادي نعرف. سي تري بيان. قلنا لا ماتوراسيون هي اللي خاصني باش ننتقل من لا ار ان بري ميساجي لا ار ان ميساجي، ولكن خصني دي زيتاب. خصني اولا نقاد لا كواف، غادي نشوفو هادشي اون ديتاي. لا كوبولي ا اليميناسيون دي زانترون تيتسمى ايبيساج. دونك كل مرحله نشوفها بوحدها اون ديتاي وغنفهموها مزيان ان شاء الله. دونك اول ايتاب في لا ماتوراسيون قلنا هي لا كواف. خصنا نعرفو على هاد المعلومات قبل عاد نشوفو كيفاش كتقاد. المهم المعلومات اللي عليها هي كذلك تتسمى كابسول، كابيتشون، شابو، كاب. من هاد الاسماء تنستنتجو بانها تلعب واحد الغول تري امبورطون في لا بروتيكسيون. ديالاش؟ لا بروتيكسيون يعني بروتيج لا ان ميساجي دو لاتاك باغ دي زونزيم، يعني ما طراليش ديغراداسيون بالنيوكلياز ولا الفوسفاتات، تتحميه انه يعني ما طراليش ديغراداسيون. وكاين واحد لو رول كذلك لو رول دون لينيسياسيون دو لا تراديكسيون، يعني كيفاش تبدا لا تراديكسيون ترجمه، يعني تلعب هاد لو رول هنايا. et le transport de l'ARN messager vers le cytoplasme. حنا تنعرفوا هادي كونوا اكيدين وعقلوا على بان l'ARN messager تطرى ليه لا تراديكسيون في لو سيتوبلازم، يعني لا ترانسكريبسيون اي لا ريبليكاسيون تطرى في النوايو، ولكن سميتو الترجمه تطرى في سميتو في السيتوبلازم عند لي زوكاريوت. اتونسيون ردوا البال هاد القضيه. سي تري بيان. حنت علاش شنا علاش؟ لانه تيلعب الدور في لا تراديكسيون. علاش؟ لان بطبيعه الحال لاكواف تعرفوها لي ريبوزو هي ولا كوبوليا عليها تنقولوا بانه تتلعب واحد لو رول في نيسيسيون دو لا تراديكسيون. سي تري بيان. دونك كيفاش تقاد ليا هاد لاكواف؟ بطبيعه الحال فين تتقاد؟ اين جهه؟ واش في 3 بريم ولا في 5 بريم؟ بطبيعه الحال تتقاد في لو كوتي 5 بريم دا ار ان ميساجي. سي تري بيان. لاكواف ايت اون غوانوزين مونوفوسفات. علاش غوانوزين مونوفوسفات؟ نشوفوها اون ديتاي يعني في الشيما.
غوانوزين يعني هي لا باز ازوتي ديال الغوانين، مونو يعني واحد، فوسفات يعني فيها فوسفات واحد. لو بروميير نيوكليوتيد دو لا ار ان ميساجي بطبيعه الحال هو ايت اون بيرين، يا اما ا ولا جي. دابا نشوفوا كما قلت لكم يا اما ا ولا جي، حنا نختاروا ا. دونك تيكون عندي ديما 3 فوسفات هنايا في الجنب كما قلنا في ليطاب الاولى في بارتي 1 ديال لينيسياسيون. تيكون عندي ديما بي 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 هو ا كما قلنا اون بيرين كاينه ا، وكاينين دي نيوكليوتيد ايتترا يعني كاين جي ايتترا الى اخره. كيفاش غادي تقاد لاكواف؟ تعرفوا بان غادي يحيد ليا واحد البي، دابا نقول لكم علاش. قالك اون غوانين est ajouté par une liaison inhabituelle 5' 5'. دابا نفهموا شنو هي une liaison. يعني تتزادني واحد الجي، فين تتزادني؟ تتزادني في هذا الكوتي هنا بلاصه 5' تتزادني واحد الجي. بطبيعه الحال ما تزادني واحد الجي، هذيك الجي بيكون مع واحد الفوسفات. هاي قلنا يجي غوانوزين مونوفوسفات، بطبيعه الحال يتزاد مع واحد الفوسفات. دونك خصني نحيد هذا الفوسفات من هنا. دونك واش غنحيدو؟ ها هو سي تري بيان، حيدت فوسفات. ها هو الجي اللي قلنا غوانوزين بتزادني، هاي 5' هنايا، وكذلك انا كاين 5'. دونك تنوحدهم بهاد الليزون هادي اللي تتسمى اون ليزون انيدريد داسيد. يعني تكون عندي فوسفات لصق مع فوسفات، انيدريد داسيد. بطبيعه الحال بتكون هنا او. طبعت لكم واحد التصويره نشوفوها اون ديتاي. المهم هذه هي لاكواف. دونك لاكواف هي تقادات بطبيعه الحال ا 5' لو كوتي، جي بي اللي قلت لكم على تسمى اون غوانوزين مونو فوسفات. سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوها. دونك هي تقادات ولكن باقي ما ساليناش، باقي دي موديفيكاسيون غتزادو. دونك قلنا هذا غوانوزين وهذا ادينين، يعني سي اون باز ازوتيس. تري بيان، نشوفوا داكشي اون ديتاي من بعد. قال لك هنايا نعم سيدي، ملي تيتقاد ليا لاكواف تطرى عليها واحد التغيرات. شنو هي؟ دي ميتيلاسيون، يعني تتولي ميتيلي، تولي فيها سي اش 3 هو لو ميتال، يعني ميتيلاسيون سي اش 3 peuvent se produire ensuite. ولكن فين غيكون سور لازوت اون بوزيسيون 7 دو لا غوانين، يعني يكون في بلاصه في هاد الجي يكون فوقها، يكون فيها واحد سي اش 3، وغيكون حتى في ا ولكن في لا بوزيسيون 2' دو ريبوز. ها هي الشيما اون ديتاي كما تشوفوا ديال لاكواف هي بوحدها. كما تشوفوا هذا هو الغوانوزين، الغوانين مونوفوسفات، هو الفوسفات ديالو، ولكن فيه سي اش 3 ميثيليوم بوزيسيون 7، هذه تسمى 7 ميثيل غوانوزين كما تشوفوا هنايا. سي تري بيان. كذلك لا ليزون انيدريد داسيد ها هي الاخرى، سي تري بيان. وكاينه واحد سي اش 3 قلنا كاينه في الادينين، هي في الادينين كاينه في لو ريبوز، هاي دو بريم دو ريبوز، حيت لو ريبوز السكر تيتسمى 1 بريم 2 بريم 3 بريم. دونك هي 2 بريم ديال لو ريبوز 1 1 2. سي تري بيان. وكذلك التاتا يعني لي نيوكليوتيد الاولين بجوج تطري فيهم لا ميثيلاسيون وتا الغوانوزين. دونك هادو هما التغيرات اللي طرقوا عليها، وهذه هي لاكوف، وهذا هو الميكانيزم باش تتقاد وهادشي يطرى عليها. سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوها، راه ساهله. سي تري بيان. المرحله الثانيه في لا ماتوراسيون هي لا فورماسيون ديال لا كو بولي ا، يعني لا بولي ادينيلاسيون. خصنا نعرفوا عليها معلومات قبل ما نعرفوا كيفاش تقاد. بطبيعه الحال لو ليو ديالها فين تيكون في لو كوتي 3 بريم داير ام اس جي، يعني لا كوف تكون في 5 بريم، نورمالمون لا بولي ادينيسيون بتكون في 3 بريم. سي تري بيان. بطبيعه الحال امتى تتقاد لي هاد لا كو بولي ا؟ تتقاد لي امتى نوصلوا هاد لاشين هادي، يعني هاد لا سيكونس كونسنسوس اللي تسمى ا ا يو ا ا ا ايتترا، هي لا سيكونس دو لا ريكونيسونس دو بولي ادينيسيون. يعني فاش توصلها سميتو لا ار ان بوليميراز، صافي تتوقف لا ار ان بوليميراز 2 وتيجي واحد لو كومبلكس اللي تيقاد ليا، اللي تيعرف هادي وتيقاد ليا ديك لا كو بولي ا. تنعرفوا اون ديتاي. طبعا الحال لي رول ديالها فهما نفس لي رول ديال لا كوف، يعني لا كاينه l'initiation de la traduction, transport cytoplasme ou protection de la dégradation de la message. نفس لي رول تيبقاو هما. سي تري بيان. دونك قبل ما نعرفوا كيفاش تقاد خصنا نعرفوا دي ستركتور اللي يسمحوا لها انها تقاد، يعني تسمحوا لي انني ندير لا بولي ادينيلاسيون. كاين اول ستركتور اللي هي لا بي ا بي، يعني بولي ا بوليميراز، هي اللي تقاد ليا سانتيز د لا كو بولي ا، هي اللي تقاد ليا لا كو. كاين واحد لو كومبلكس اخر تسمى سي بي اس اف اللي هو كليفاج، يعني انقسام، بولي ادينيلاسيون سبيسيفيسيتي فاكتور se fixe au signal، يعني هذاك تفيكس عليه ويرياليز لو كليفاج، يعني تيقسم لا ار ال ميساجي ا لوندروا او ديمار لا بولي ادينيسيون. طبعا نفهموا هاد القضيه اون ديتاي. عندي بي ا بي بي هما 100 دي بروتين، بطبيعه الحال بولي ا باندين بروتين ستابيليز لا ار ال ميساجي. دابا نفهموا اشنا هما الدور ديالهم، يعني كل حاجه نفهموها اون ديتاي. نبداو على بركه الله. فورماسيون د لا كو بولي ا، انتبهوا معايا مزيان.
عندي في اول صوره عندي لا سيكونس كونسنسوس تتسمى اللي كيما شفناها ها 5 بريم اللي هي هنا كاين 3 بريم سي تري بيان هو في اليمين هذا لا ار ان بري ميساجي سي تري بيان اش يطرا قلنا بخصني ان فاكتور دو كليفاج هنا بطبيعه الحال امتى تنقسم لا ار ان بري ميساجي تنقسمو ملي تنوصل لهاد السيكونس هادي وتنفوتها بواحد 20 حتى 30 نيكليوتيد وتنقسم ديك الساعه تنقسم دونك في هاد البلاصه بتبدا ليا لاشين بوليا كما تنشوفوا في هاد الشيما هادي ها هو سي بي اس اف اللي بيقسم ليا هذا تيستيميلي الكليفاج و بي ا بي اللي قالت لي لا كو بوليا كما تشوفوا الكليفاج سيكت ها هو يعني من هنا بيتقسم حتى تنفوت هاد لا سيكونس بواحد 20 حتى 30 نيكليوتيد وتندير ليها الكليفاج الانقسام سي تري بيان وكما تشوفوا اون ديتاي هنايا ملي غنقسم في هاد البلاصه هادي تعطيني جوج ديال لي سيكونس هنايا لي ريش اون اش اون يو كنا شفناه ريش هو اون يو ريش اون يو ولا جي اكسيتيرا جي يو كما تشوفوه بيبقى بوحدو وبطبيعه الحال البلاصه يقسم ضمن هذا بالخضر ولا سيكونس كونسنسوس مع هذا بالخضر ها هي تيبقى ليا البي ا بي اللي تيقاد ليا لا كو بولي ا غادي تيقادها كما تشوفوا في ستيب هنايا 3 غادي تيقادها تيطولها بطبيعه الحال يبقى غادي تيطولها الى اخره سي تري بيان هذا بطبيعه الحال طرا ديغراداسيون دونك ما سوقيش فيه يعني ساليت منه شوفوا معايا هنا وانتبهوا معايا هنا فاش تنوصلوا تيتقادوا لي واحد شويه ديال لي ا تتجي واحد لا بروتين تنسميوها بي ا بي 2 اللي هذيك اللي شفنا دابا هذيك تدور لك على الكو بولي ا تبقى تدور عليها بولي ا binding protein بي ا بي 2 attached to the poly at هي tail and increases the rate of polyadhesion تتبقى تدور على هذا على لي ا تتحميهم على لا كو بولي ا المرحله الاخرى كما تنشوفوا تتبقى ا يعني هاد بي ا بي يعني بوليميراز بولي ا بوليميراز تبقى تقاد لك ا حتى تقريبا 200 نيكليوتيد يعني 200 ا تتقاد لك انتبهوا هاد ا هادو ماشي تطرى لهم لا ترانسكريبسيون من لا دي ان لا تيجيونا من سميتو تتقادهم يجيك بي ا بي هي اللي تتقادهم ما تطرى لهم ترانسكريبسيون لا والو ترانسكريبسيون سالينا وقفات لا تيرمينيزا سي تري بيان وفي الاخر ملي صافي تيدوروا على لي بروتين تنوصلوا ل 200 اس يعني صافي تجمعوا لي 200 انا ولا 300 صافي تيديسوسي هاد البي ا بي وهاد السي بي اس اف يعني صافي كلشي ديسوسيا وتنحصل على ا دي ان على ا ار ان باردون بري ميساجي فيه لا كواف وفيه لا كو بولي ا ولكن باقي ما ولاش ميساجي باقي واحد المرحله الاخيره اللي هي ليليميناسيون دي زانترون دونك ليتاب ولا لا ديرنيير ايتاب في لا ماتوراسيون هي ليليميناسيون دي زانترون بطبيعه الحال باقي انا عندي ان بري ميساجي ها هو كيما نشوف الستركتور ديالو تتكون هكا على كواف كوتي 5 بريم كو بولي ا كاينه في لو كوتي 3 بريم كما تنشوفوا في لو شيما تري بيان بطبيعه الحال كاينين عندي في لا دي ان ديالي دي زانترون اي دي زيكزون شكون هما اللي غنحيد في نظركم غنحيد دي زانترون حيت هما يعني انتركالي هي داخلين تما مزاحميني ما عندهم حتى علاقه ولكن لي زيكزون مهمين هاد لي زانترون ولي زيكزون علاش تنحيد لي زانترون لي زيكزون لا احنا غنعرفوا علاش بطبيعه الحال ابري ديفينيسيون لي زيكزون قال لك اسيدي sont les segments d'un précurseur ARN qui sont conservés dans l'ARN après épissage et que l'on retrouve dans l'ARN mature dans le cytoplasme. يعني هما ما تيتحيدوش نهائيا تيكونوا في الARN بريميساجي تيبقاو حتى في l'ARN ماتور وتطرى لهم لا تراديكسيون ولكن لي زانترون ما تطرى لهمش لا تراديكسيون يعني ما يمكنش تطرى لهم لا تراديكسيون الترجمه دونك غنحيدهم تيكونوا في l'ARN بريميساجي ولكن في l'ARN ماتور ما خصهمش يكونوا هاي لا ديفينيسيون يعني ما خصهمش يكونوا نورمال ابسون دون لا ان ماتور ما خصهمش يكونوا ولكن تيكونوا في لا دي ان و تيكونوا حتى في لا ان بري ميساج لا ان ماتور ما تيكونوش فيه تلبان كما تشوفوا في هذا الشيما هادي اكزون انترون اكزون انترون اكزون كاينين زانترون بطبيعه الحال في لا دي ان تطرى لهم لا ترانسكريبسيون هو انترون طرا تاع ترانسكريبسيون يعني كاين في لا ان بري ميساج ولكن ما كاينش في لا ان ماتور دونك لا ان ماتور تيكونوا فيه اش تيكونوا فيه لي زيكزون سون انترون ما كاينينش لي زانترون وشكون اللي تيحيد لي زانترون تيحيد واحد الميكانيزم اسمه ميكانيزم ديبيساج جينيرال سي تري بيان هو اللي غنشوفو دابا ايبيساج جينيرال شكون كاينين انواع حنا بنشوفوا لي زانترون كيفاش تيحيدوا ستركتور اون لاسو
طبيعة الحال كيفاش نحيدوهم تنديرو واحد يعني قوالب ستركتور اولاسو بحال شي حبل يعني تنشدوه بحال شي قضيه يعني تنلووه باش نحيدو القضيه. المهم تيكون عندي واحد لا دي ان كما تشوفوا هذا الشيما هادي. دونك عندي هذا الشكل هذا عندي ا دي ان. بطبيعه الحال هذا اللي بالخضر اللي كتشوفوا بالخضر فهو لانترون هو اللي خاصني نحيد، وهذا اللي في الجنب جاي 5 بريم فهو اكزون تنسميو اكزون 1 وهذا اكزون 2. سي تري بيان يعني خاصني نحيد انا هذا. ولكن كما تشوفوا هذا الانترون هذا فيه شي حوايج. كاين هنا جي يو وكاين هنايا جي سبيل سيت 3 بريم 5 بريم سبيل سيت وكاين ا يعني برانش سيت تسمى برانش سيت. سي تري بيان. دونك غنضرب الشكل ديالي. اول ايتاب طرا هي اش formation de structure en laçon par interaction entre le 5 prime le 5 prime du site donneur G اللي هو هذا جي كما تشوفوها يعني ديال الانترون بتلصق ليا مع اش مع ا، ولكن ما تلصقش مع اتيك بتلصق في 2 بريم او اش ديال ا حيت هاد ا راه سيستم بازوتي تكون كدا من السكر اكسيتيرا يعني بتلصق في 2 بريم ديالها بتلصق في السكر ديالها. سي تري بيان بتلصق فيها بعطينا واحد الشكل بحال هاد الشكل كما تشوفوا هنايا هو هنا ها هو جا ها 2 بريم او اش ها جي ها هو يلصق معها ها شتو يلصق معها. سي تري بيان يعني بقات ليا 5 بريم جي اي بقات ليا ا جي بي اللي كنا شفناها في لاكواف هاهي بقات ليا انا بوحدها شفتوها هاهي. هنا 3 بريم ها هو 3 بريم بقات فيها هاد جي هاهي اكزون 2 ها اكزون 1. سي تري بيان ها هو 5 بريم تليبيرا حيت بطبيعة الحال فاش تلصق هادي مع هادي راه بيتقسم داكشي. ها 5 بريم مع ا جي ديالها مع ا جي ديالها هي بقات ليا. سي تري بيان 3 بريم او اش بطبيعة الحال. وليكزون 2 ها هو تا هو بيتقسم يعني بيجي قال لك لي زيكزون سون سودي اي لو لاسو كوبي كما تنشوفوا 3 بريم يعني لاسون بيتكوبا حتى من هنايا وتلصق ا جي مع جي هنايا يعني 5 بريم مع 3 بريم مع ليكزون الاول مع ليكزون الثاني يلصقوا بيناتهم ها هما سون سودي. سي تري بيان واللاسو بيتليبير صافي بيتحيد بحالو بطرا ليه لا ديغراداسيون. شوف شكون عندي ديغراداسيون نيوكلياز ايتترا. المهم طرا ديغراداسيون دونك هكا تتقاد ليا لو لاسون. سي تري بيان. دونك وفي الاخير تنحصل على واحد لا دي ان على واحد لا ار ان باردون ماتور تنسميوه ميساجي يعني هذا هو اللي تيمشي للسيتوبلازم تيمشي بهذا الشكل ما فيهش لي زانترون وفيه لا كواف او لا كو بولي او ار ان ميساجي يعني ار ان ماتور. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. هذا هو الميكانيزم ديال الترانسكريبسيون شي لي زوكاريوت. نتمنى تكونوا فهمتوه. الى اللقاء.